بعد شو محتاج؟ ما انت مسؤول انت؟ انا لا، مو مسؤول، حقي شو السالفه؟ ها شاب انا خدمتك. تعال هنا اقعد بالتمرين. وين ولدك وين؟ بالدوام. يعني شغلك شنو؟ مريض انت؟ شنو بيك؟ راسي. زين، هنا واحد من الشباب ياخذك للطبيب؟ لا، الضرج. عندك تقاريرك، وضعك؟ امشي هذا. ها؟ امشي اروج. يعني تطلع تتمشى. إيه. ابنك زين وياك؟ لا شديد. ها؟ اي شديد. يعني علاجك، شغلاتك كذا. قريب بالواجب. من دلاك علينا هنا اجيت؟ هذا امشي. اي. اشوف. هلا بك. جيب له مي بارد. اي. والله امشي. هسه انا راح اعطيك سله غذائيه. لا. اللي جاي عليها. سلامتك. وشريد من عندك تعطيني عنوانك ورقم تليفونك. راح اطلع ازورك للبيت هناك. شوف شنو النواقص اللي عندك، شنو اللي إن شاء الله. تحتاجه، شنو الكلام اوصل لك اياه. لا. واذا تريد طبيب هم عندنا كادر متخصص ياخذك مستشفى. سلامتك. يلا اعطينا، انا احبك. وياي للمخزن انطيك السله مالتك. لا لا. جيبوا لي اياها السله اللي هنا. جاي عليها. ايش تحتاج؟ مصرف، علاج، لا لا. مشكله، موضوع، تجيني هنا للمكتب. شلون هسه جيت؟ تجي قبل علي، شنو تحتاج انا اوفر لك. والافضل انه تراجع الطبيب مالتك. خلي الشباب ياخذوك العصر بالسياره، يشوفون تحاليلك، وضعك. من عندي هاي، شلون ما تريد؟ سياره واركب تعال.